Donc voilà la séance d'aujourd'hui, c'est l'accord du participe passé conjugué avec l'auxiliaire avoir. Je ne vois pas le participe passé. Le participe passé est le verbe de la phrase dans les temps composés. D'accord? Je ne vois pas le fait de l'île ou la quelqu'un pêche ni qui connaît. Non? D'accord? Zemen el morakeb. Morakeb min h. Soit être, soit d'accord avoir. Soit l'auxiliaire être, soit l'auxiliaire avoir. Donc l'auxiliaire avoir, je quitte ce mot, c'est un. Voilà. Ce sont des verbes d'action. Les verbes qui se conjuguent dans le temps composé avec l'auxiliaire avoir, ce sont des verbes d'action. L'FL, les quatre sommes, l'inama avoir. L'esmina morakeba, qui est ce mot, les verbes d'action. والفعل اللي كيتصرفوا لينا مع اتر الازمنه المركبه كيتسموا لي فيرب دالا بحال هاش نعطيكم مثال بالدارجه باش تفهموا كاع انا ما جيتش الحصه الماضيه داكور ولا ما مشيتش للخدمه مون باترون il me pose la question علاش ما جيتيش hier فوالا hier راه ملي كنت جايه في الدار سقطت زلقت وطحت في الدروج شغنقول لي جي طومبي دون ليسكالي جي طومبي دونك تما شنو هي جي طومبي دروج جي طومبي حيت البارح كنهضر على البارح ولا لا لا سيونس ولا لا ما جيتش دونك فوالا جي طومبي كيسكون دي ايسي فوالا لا سيمين ايير بليتو دونك خليو ايير هو البارحه جي طومبي hier j'ai tombé malheureusement je dis tombé ou scot d'abord il a dit j'ai tombé ou scot je tombe et je dis tombé il y a juste des mal qu'elle scot physiquement donc le corps dit aller l'état ok comme on dit sentimentalement hein les sentiments dit aller ou mal dit tombé ou mal scot donc il a tombé il est vrai vous l'avoir madame qui est nanaya auxiliaire avoir اوتوماتيكمون شغنقولو هنا ها دون ليسكالي زلقت في الدروج دون ليسكالي مع افوار روغار لاني شغنقولو دابا ديرنيي ولا ديرنيير لاني ديرنيير السنة الماضية J'ai tombé. Tu es là, vous êtes là. Les autres, non. C'est vous. Qu'est-ce qu'on dit? L'année, hein? Pour être. Qu'est-ce qu'on dit? Je suis. Hein? Pourquoi je suis? Je suis. Regarde, c'est moi. C'est juste du monde. Donc, c'est moi que je parle. Hein? Non féminin. Rangoul, je suis. Tombe. Donc, on a avoir ou on a être. Je ne sais pas, qu'est-ce que vous avez remarqué? Je ne sais pas, je vais vous dire, je vais vous dire, je vais avoir, dire, je avoir, vous dire, je vais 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 vous dire, والله الا وليت كنبغيها ولا تعزيز عليا دونك هو انا غنقول جو سوي طومبي امورز دو ها عرفتي لدرجه شغل ولات عزيز عليا وليت كنحبها ماما ولات عزيز عليا دونك في هذه الحاله كنقول جو سوي طومبي لي سونتيمون ديالي الاحاسيس ديالي المشاعر ديالي دونك هي ولات عزيز عليا غنقول جو سوي طومبي ما غنقولش جي طومبي ها حيت كنهضر على لا سيتياسيون داكور ديال سونتيمونتال واحد المشاعر والاحاس ديالي كنهضر على ليطا ليطا سونتيمونتال اما ديك جي طومبي دون ليسكالي كنهضر على ليطا فيزيك على الفيزيك يعني الجسم ديالي هو اللي سقط ماشي الاحاسيس ديالي واخا حتى هنا مزيان
شنو كتلاحظوا ما بين هاد الطوموبيل الاولى والطوموبيل الثانيه؟ هذيك نو ساكور دو با هادي ساكور. شنو هي دابا؟ فهمتوا واش قالت؟ سمعتوا واش قالت؟ قالت لك الاولى نو ساكور دو با. شنو قصدوا بها نو ساكور دو با؟ لا تتغير. شنو هي؟ واخا انا راه مؤنثه كنهضر على راسي انا نو فيمينا. انا في المره الاولى كتبت طوموبيل غير بإيه بوحدها او اكسون، والطوموبيل الثانيه كتبتها بجوج ديال او اكسون. الاولى عندها غير او وحده، والثانيه عندها جيم او. كون هضر كيلكا يوفو مثلا ان نو ماسكولون، اش غيقول؟ غيقول جي طومبي. ملي غيجي هنا غيقول ثاني جو سوي طومبي، غيدير وحده. باش كنميزو المؤنث في اللغه الفرنسيه كنميزو بلا ليتر او داكور، كنميزو بلا ليتر او. هذا مادام انا اللي كنهضر مؤنث، اذا اش قلت هنا جو سوي طومبي وزدت الاو، شنو قالوا لينا في الدرس؟ لاكور نو ساكور. تغير شكون هاد الطومبي بجوج، هذا كيتسمى بارتيسيب باسي، وهذا تا هو كتسمى بارتيسيب باسي. غا هذا مع افوار، هذا مع افوار لا يتغير. مع افوار ما كيتغيرش، سوا هضر الماسكولون سوا هضر لو فيمينا غنقول جي طومبي جي طومبي. اما مع اتر الا كنت انا غنقول جو سوي طومبي مع دو زو اكسون، جوج ديال او اكسون. ويلا هضر لو ماسكولا غيقول جو سوي طومبي وغيدير غير دو او اكسون، حيت هو ماسكولا. مني غنقول حنا بزاف ديال لي فام، حنا كاملين لدرجة تخيلوا عرفتي ديك البنت تبارك الله جونشي، حنا البنات كاملين ولينا كنبغيوها، ولينا حنا كاملين ولات عزيزة علينا. اش غنقول؟ حنا كاملين البنات، حنا كاملين البنات ولات عزيزة علينا ديك البنت. شنو غنقولوا حنايا؟ غنجي هنا نو نحن ياك، نصام طومبي ياك. وطومبي شوف كيفاش غنكتبوها، غنكتبوها نصام طومبي. دابا هاد جوج ديال او ديال حنا البنات كاملين كنعرفو المؤنث، وهاد الاس ديال نحن حيت بزاف داكور. ايوا عرفتي شنو؟ حنا دابا ما جيناش للخدمة البارح، ما حنا بنات، حنا بنات وما جيناش للخدمة. ومنين كنا جايين حنا راه جينا